السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، اخبار جديدة. داكشي مازال بالميكا ديالو. اللي بغى يدعمنا بلايك راه هي كتبقى حرية شخصية، شكرا ليه بزاف. واللي ما قدرش يدعمنا بلايك تا هو شكرا ليه بزاف، ما كاين حتى شي مشكل سيدي. يلا نمشيو للعناوين. الصنادلية ما بغاوش يحشموا هاد المرة، ناض كبيرهم وبغى يتحدى الجيش المغربي بواحد الخطة، ولكن الجيش المغربي على القرص وخلى داك الشي طاير في الهواء. الجزائر جمعات واحد الحفنة تاع الجيش تاعها وجابتهم يديروا واحد عرض الازياء على الحدود المغربية، غنشوفوا كيفاش. صحيب تبون وشان قريحة اللي كان البرادروا ديالهم واللي داش لا فلوس ديال الغاز وديال البترول هزوا الماء. واحد المعلق تاع قنوات بين سبورت خرج بواحد التصريح اللي غريب شي شويه واللي فيه واحد شويه ديال التقواس، وقال لهم المغرب غادي يمشي بعيد في هاد كاس العالم وراه مرشح كاع. اسيدي ما بغينا تقواس، خلينا خدامين في الصمت. غنشوفوا شكون هو في هذا الفيديو هذا. يلا مباشره التفاصيل. عليهم أن يعلموا أننا لن نساوم أبدا في صحرائنا. عليهم أن يعلموا أننا لن نتنازل. لا شعب التحدي منذ القدم وسنبقى شعب التحدي. بعد 60 سنة استقلال باش فتحنا خط بحري مع دكار. شفنا الاستقبال الباهر تاع شيء عيب كبير. دولة يعني عظمى في افريقيا مثل الجزائر، ما عندها باش تمشي انت لواندا خصك تفوت على باريس ولا تفوت على لندن، ما عندكش خط ما يسموه. خصك تفوت على باريس ولا تفوت على لندن، ما عندكش خط ما يسموه. الامور هذه كلها رانا نراجعوا فيها. وما ذلك إلا لحسد وحقد ضد هذا البلد الذي ولله الحمد أعطى وسوف يبقى يعطي الأمثلة والدروس لغيره. انتم استوردنا كل مصيبة استوردناها. من أنتم؟ احنا المغاربة. قال أيمن جادة المدير السابق لقنوات بين سبورت القطرية أن المنتخب الوطني المغربي قوي جدا، مؤكدا أنه واحد من أقوى المنتخبات العربية حاليا. وبنى أيمن جادة موقفه هذا على قوة الناخب الوطني وليد الركراكي، فضلا عن حارس المرمى ياسين بونو، علاوة على حكيم زياش وغيرهما من العناصر المشكلة لأسود الأطلس. المتحدث نفسه أردف أن مشاركة المنتخب الوطني في كأس العالم للمرة السادسة ينبئ بتقدم أسود الأطلس في مونديال قطر 2022، مشيرا إلى أن مباراة المنتخب الوطني مع كرواتيا هي المباراة الفاصلة والحاسمة. وزاد جادة أن منتخب كرواتيا لم يعد بتلك القوة المعهودة فيه، بل إنه شاخ قليلا، مؤكدا أن تعادل أسود الأطلس مع كرواتيا على الأقل سيفتح لهم باب التأهل إلى الدور الثاني، وذلك من المونديال بنسبة 20%. وتجدر الإشارة إلى أن معلق قنوات بين سبورتس نشر شريط فيديو على صفحته الرسمية يسلط عبره الضوء على حظوظ الفرق العربية المؤهلة، وذلك لمونديال قطر، وهي قطر والسعودية وتونس والمغرب. الحقيقة كنتمناو حظ سعيد للمنتخب الوطني وكذلك الشفاء الحارث. هذيك الإصابة حقيقة ما عجبتناش وكتبان لك بحال كانت متعمدة، والله أعلم. هذا الشيء اللي كاين نمشيو الخبر الموالي.
تستعد قوات من الجزائر وروسيا لإجراء تدريبات عسكرية تحت اسم درع الصحراء، وذلك اليوم بمنطقة بشار على بعد 80 كيلومتر من الحدود المغربية. وتجرى تدريبات درع الصحراء في قاعدة حماقير التي أنشئت باتفاقية إيفان بين فرنسا والجزائر، وذلك 5 سنوات بعد الاستقلال، وفق ما كشفت عنه صحيفة لو جورنال الفرنسية، مضيفة أن التدريب سيشارك فيه 200 جندي من قوات الروسية والجزائرية. ونقلت الصحيفة عن ضابط رفيع المستوى قوله أنه على الرغم من أن المتحدث باسم الشؤون الخارجية الروسية قال أن هذه المناورات المشتركة لا تستهدف أي دولة ثالثة، فإنه مثير للسخرية أن يختار الجزائريون منطقة بشار تحديدا. وزارة الدفاع الجزائرية سبق لها أن أعلنت أن السعيد شنقريح رئيس أركان الجيش استقبل شغيف ديمتري مدير المصلحة الفيدرالية للتعاون العسكري والتقني لفيدرالية روسيا، وأشار إلى أن اللقاء يدخل في إطار تنفيذ برنامج التعاون العسكري الثنائي الجزائري الروسي. انتكاسة جديدة تلك التي أصيب بها النظام العسكري الجزائري وربيبته البوليزاريو، وذلك بعد مغادرة السيناتور جيمس إنهوف الداعم للأطروحة الانفصالية للكونغرس الأمريكي. جيمس إنهوف الذي يعد أحد رموز اليمين المتطرف بالحزب الجمهوري غادر الكونغرس بعد خسارته لمقعده لفائدة النائب عن أوكلاهوما والعضو عن الحزب الديمقراطي ماركوين مولينا، وذلك في سباق انتخابات التجديد النصفي. ويعتبر السيناتور جيمس إنهوف من أبرز مناصر جبهة البوليزاريو الانفصالية والمعادين للوحدة الترابية للمملكة المغربية، نظير ملايين الدولارات التي يضعها النظام العسكري الجزائري بين يديه فوق طبق من ذهب. كما يعتبر من رموز اليمين في الحزب الجمهوري ومعروف بمواقفه الداعمة للتيار الإنجيلي، خاصة المتشدد منه. بعد مرور عامين من عودة المواجهات بين ميليشيات البوليزاريو والقوات المغربية في منطقة الصحراء، فقدت الجبهة الانفصالية أي أمل في الاقتراب من جديد من معبر القرقارات الحدود مع موريتانيا، بعدما كان أتباعها قبل سنة 2020 يستخدمونه كنقطة للضغط على المغرب وعرقلة الحركة التجارية بين المملكة المغربية وبلدان غرب إفريقيا. وأكدت مصادر إعلامية موالية لجبهة البوليزاريو في هذا السياق أن المغرب عزز سيطرته على المنطقة المحيطة بمعبر القرقارات، وذلك ببناء قواعد عسكرية بالمنطقة، مشيرا إلى أن عناصر البوليزاريو لم تستطع الاقتراب من المعبر، وذلك منذ قيام المغرب في 15 من نوفمبر سنة 2020 بطرد الموالين للجبهة الذين كانوا يقطعون المعبر ويمنعون عبور الشاحنات نقل البضائع. قالت مصادر تقارير إعلامية تابعة لعصابات البوليزاريو أن السيارة رباعية الدفع من نوع تويوتا تعرضت لقصف صاروخي مباشر بالمنطقة العازلة، مما أسفر عن مصرع ركابها الأربعة على الفور. وتشير نفس المعطيات أن عناصر العصابة كانوا يحاولون الاقتراب من الجدار الدفاعي المغربي، وذلك بغية استهداف أحد مراكز القوات المسلحة الملكية، إلى أن منظومة الرصد الخاصة بهذه الأخيرة تمكنت من تحديد الهدف بدقة لتقوم على الفور طائرة درون حربية بالتوجه إلى المكان وقصف السيارة التي أصيبت بشكل مباشر. وأضافت المصادر أن التدخل أسفر عن نهاية 4 عناصر من العصابة، من بينهم مسؤول كبير يشغل منصب قائد ما يدعى بالناحية العسكرية السابعة التابعة للجبهة الانفصالية. هذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو هذا. شكرا لك بزاف حيت وصلتي حتى لهاد البلاصة هذه، وتنقول للصناد ليا راه الجيش المغربي ما معاش اللعب. هاد القائد هذا راه مازال ما معروفاش الهوية ديالو، ويقدر يكون داك اللي على بالكم. يلا نتلاقاو في فيديو الماجي ان شاء الله. تهلاو في راسكم وشكرا لكم بزاف.